يابا عندي زوج حمر هنا هم راح يبيضن، الاسبوع الفات زوجناهم. الفحل تقريبا حني مو احمر، يعني خوش تفريخه راح تكون وخوش فرخات ان شاء الله. مع هذا الفحل طبعا قاص التحاجيل مقص، وذيك الطيارة جوا شلون.